تعتبر من أثقل الطيور التي وجدت على الأرض، ويزن ما يقرب من 400 كيلو، وكمان طولها يصل إلى أكثر من 3 أمتار، ويشبه في شكله طائر النعام، وهو طائر لا يطير. وبحسب العلماء فإن الطائر عاش في الفترة الزمنية بين القرنين 13 و17 الميلادي في مدغشقر، والتي يعتقد أنها موطنه الأصلي،